تا اليوم باش نحكيو على منتج عمل ضجة كبيرة في الجزائر وخارج الجزائر. Bon، المنتج هذا بالحق عمل succès كبير على الاخر، لدرجة انه بالحق نشوف فيه حتى في القنوات الفرنسية يحكيوا على المنتج هذايا. بما انه اني شيء ما نخلي حد شيء في قلبي، قلت لازم نجرب، بحكم عندي صحابي وحبايبي الحقيقة يجيبوا لي اي حاجة نحب عليها مازال يجيبوها لي اكيد. فقلت لازم نجرب المرجان اللي هي نوع من الشوكولا كيما النوتيلا اللي عندنا هنا في تونس، برشا انواع شوكولا. قالوا لي مطعمها مزيان على الاخر. انا déjà اخترتها بال vanille وبال fruits secs باش نجربوها مع بعضنا. به، المهم بالحق حاجة مزيانه على الاخر. اني اول مرة باش نجربها معاكم، ما جربتها حتى مرة وما ذقتها حتى مرة الصراحة للامانة. يعني الحاجة اللي عجبتني زاد يوريك البلاصة منين باش تحلها بالضبط. نبداو مع بعضنا على بركة الله. والحاجة اللي عجبتني في المنتج هذا انه يحط لك معاها مغرفه، déjà يحط لك معاها مغرفه باش تبقاش تحوس في المغرفه بطبيعة الحال. المهم باش نبداو مع بعضنا توا على بركة الله. اني متأكدة باش يكون الذوق نتاعها وال goût نتاعها خير من اللي انا متوقعة، اما تو باش نجربوها مع بعضنا اكيد. به، ايوه، نبداو على بركة الله. باتاتا، بسم الله الرحمن الرحيم. بنة عالمية، واو، الحق واو والله. نخدمها يعطيه الصحة. نحيي الجزائر على المنتج العظيم، بالحق نحييهم نحييهم. بنا ما صارتش المرجان. منتجات القوام متوفرة أكيد في الجزائر. حاجة بنينة على الآخر والله، حاجة مش حلوة برشا على فكرة. احنا متعودين ديما الشوكولاتة تكون حلوة برشا ومش باهي، معناها الواحد ياكل حلو ياسر. السكر نتاعها معدل، لا حلوة ولا هي ناقصة سكر، يعني معدلة. نجم تعملها صبيح مع ساندويتش ومع قهوة من غير سكر، اللي ما يحبوش بطبيعة الحال يستعملوا السكر برشا. Fantastique، حاجة extraordinaire. يعطيكم الصحة، بصحتي وبصحتكم، وسامحوني كان شهيدكم، لكن حاجة مزيانة على الآخر بالحق. المرجان produit efficace، و déjà تحصل على élu produit de l'année 2023 كأكثر المنتوج استهلاكا في الجزائر. الله يبارك. ننصحكم معناتها بالحق تجربوه، surtout صحابي اللي في تونس وكل شيء، جربوا بالرسمي، حاجة مزيانة على الآخر. وإن شاء الله يا رب يكون عجبكم ال reportage. Bye bye.